اليوم شو عنا يا ميمي وكوكا ونارا؟ تحدي جديد، تحديات، تحديات خطيرة جدا جدا جدا. جمباز، رقص، اكل، سباقات، بالونات مي، شيء كثير خطير. ماريا متحمسة؟ ماريا اليوم مع فريق ماما متحمسة. الأزرق. متحمسة كوكا. لارا. كوكا بدنا نخسرها اليوم. هيداك التحدي مين ربح يا لارا؟ ال heroes نحن. كيف انتم؟ كيف؟ مين ربح؟ نحن اللي ربحنا. ربحوا هن. التحدي الماء احضروه وما تنسوا تحطوا like وشو؟ like وشو؟ like و subscribe. okay هلا حنقي الفرق. جاهزة يا لارا؟ يلا ready. فيديو. حطوا like لماريا لتربح. حطوا like. قولي لهم حطوا like لنربح نحن. هلا بنشوف. خلونا نبلش مع اول مشارك من الفريق الازرق، هو نايا شريك. yes انا مجنون. اوه نايا الفريق، حطي كفك. اقوى لعيبة بالعالم خاصة بالجمباز والرقص. يلا تفضلي لارا. نحن حنختار ملك. ملك. اقوى واقوى بنت ملك. ملك بدك تربحينا اليوم. يلا اليوم حطوا like. حطوا like. انا ملك الذاكرة ونحن رح نربح. هلا مع المفاجأة الكبرى ابن ام علي، علي درويش. على السريع حطوا like، نحن رح نربح اليوم. علي برافو عليك، وقفت نايا. يلا يلا لارا. البطلة يلي ربحتنا مرة الماضية مين؟ أنا. وبدك ترجع تربحينا اليوم. ايه. وهلا مع بنت اختي ام محمود، الا كركي. ايه. الا great job خالته. ولانه نحن فريق القمار وكل البنات عنا حلوين، قمر. واخر متسابقه هي انجل. تفضلي انجل. برافو عليكي خالتو، يلا وقفي. ونحن هلا عنا البطلة الصغيرة بالفريق سيسي. blue team. نحن ربحانين. يا كوكا رح اربح امي. ملك بدي راسي. امال رح اربح. blue team. pink team رح نخسر جنان. بحب مين؟ راسك يا اخسرك. نايا انت اليوم مش رفيقتي، انا بدي اربح. انا صح سيسي بس انا قوية. يا انجل انا رح اربح. سيسي. نايا بعد. ولك زيحة، ولك زيحة. مثل ما عودناكم بتحدياتنا عشان العدل في لجنة حكم، وهيدا كأس العالم. مين في عنا بلجنة الحكم؟ أول شيء إما لنايا هبة. hi. وناي طبعا. وعنا يارا. هبة إما ليارا. hi هبة. وعنا لأول مرة المفاجأة الكبرى عودة كومي. hi كومي. اشتقنالك. أنا كمان. تعطينا علامات حلوة للفريق، okay؟ okay. اخطر شيء غير انه حيربح الفريق الفائز لكأس العالم، انه في هدية كتير خطيرة وحيبكوا كتير الاولاد. بابا ولا بوبو ال crying هيدا جديد نازل على السوق يا اولاد. شفتوا شو الجائزة؟ حنبلش مع اقوى تحدي رقص بالعالم على ترندات Dance Monkey، ولجنة الحكم حتقرر. حنقي حدا من فريقي، طبعا حنقي الا كراكي. انا قد التحدي، شكرا جنان. برافو خالتو، حتبيضي لي وجهي، بيض الله وجهك. وانا هلا حنقي لك اقوى وحده ممكن تكسر راس اللي عندك، يارا. انا بيض وجهي كبيرة. الحكم جاهزين؟ اكيد جاهزين. يارا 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 الله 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 يارا. يلا جلط. رايكم براسة الا؟ كثير حلوة. رايكم حتربح؟ ايه. شو رايكم براسة يارا؟ كثير حلوة. مين حيربح؟ يارا. لجنة الحكم، بعرف القرار كثير صعب، كثير صعب، ففكروا كثير منيح، واول شيء اعطوني علامات. الا الا. شفنا نايا وإلا. 10 و9 و9، great job إلا، برافو. يلا 9 و9، ما فهمت لشو التسعة. مع علامة يارا. أكيد. 13. ما فيها اما تقيم هيك، هيديك اللي ما بيعملوا هيك. وهلا اقوى تحدي بالعالم بالجمباز، وانا حنقي اقوى بنت بكل الكرة الارضية، نايا شريف. جاهزة؟ حتربحي؟ ايه. يعطيك براسي. شو مفكرة انه ما عنا حدا يتحداها؟ ملك، ملك ملك القصة كلها. انا بدي، انا وانا بدي راسك، انا بدي راسك. تعال. يلا يلا ورجونا ورجونا ورجونا. هلا حنبلش، جاهزين؟ ايه. برافو. يلا جو. يلا freestyle. Wow wow. برافو. Wow، great. برافو ملك. Bridge bridge bridge. Wow والله مصدوم. يلا هيدي double kick، شو اسمها اللي بيعملوا هيك؟ علي علي يلا jump and flip. للنتيجة ايه كثير كثير. نشوف ليش نقدر نطلع. أول شيء يا جماعة بعرف القرار صعب، بدك تاخذوا بعين الاعتبار إنه ملك beginner وهي صار لها زمان نايا. علامة ملك يا جماعة. بلش ملك. ايه. اوه 9 لملك. ليه مش 10؟ لا يا بنات يا بنات. علامة نايا شريف. نايا لا صفورة يمي. 10. 10. برافو عليكم. يلا go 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 go. انه تعادلوا بالرقص وبالجمباز، وبدنا نخلص نتيجة هالمرحلة. حنعمل تحدي اخير مع إيلا ويارا. جمباز go gymnastic. ماما. Go go go. اوه برافو عليكم. انا باكل. يارا excellent. يارا excellent. يلا إيلا you can do it. يلا يارا. شو بعد فيها يا هبه؟ Wow wow. Bridge مع split هاي؟ شو اسمه؟ Front split. Wow. يارا 4 بعد يارا وإيلا، وشو ما صار انتو friend صح؟ بوسوا بعض. يارا. Great job. يلا نادي الحكم نتيجة إيلا. صعبة ها؟ اوه 9 9 10. برافو يا خالتو. لنشوف يارا. يارا هلا اللحظة الحاسمة، لجنة الحكم انتو حتقرروا مين الرابح بهيدي الفقرة، الرقص والجيمناستيك. 1 2. يارا 10. برافو يارا. ربحت بنتي. برافو إيلا، حنربح نحن، ما تخافي. ربح الفريق. يارا. تحدي المي. اخر همنا وبقى في تحديات كثير. هلا مع التحدي الثاني، تحدي الركض مربوطين ببعض. انا حنقي لعبين ولارا ام علي حتنقي لعبين. جاهزة لارا؟ Ready. حتربحي مثل اكيد. Round 2. انا حنقي ابن لارا علي مع انجل. علي انجل حنربطهم ببعض. وين انجل؟ يلا انجل جاهزة؟ توقعش عليها يا علي. هيك احسن. حطوا like لنربح. Like لفريق زهرة. ونحن الفريق اللي معنا فريق ال pink رح نختار قمر وسيسي. بدي اياكم تكونوا كثير مركزين مع بعض وخطوة بخطوة عشان نخسرهم، ماشي؟ علي درويش وانجل جاهزين؟ سيسي وقمر ready؟ اعلى. عند الصفيرة بتمشوا، الفريق الرابح اللي بيوصل قبل عند الخط، okay؟ عند الصافرة. Go go go. انا وصلت قبلك. لا لا. فريق الربحان هو فريق ال pink. برافو سيسي. عجبني بعلي انه كفى لحاله. علي ما عليك، hard luck hard luck علي. برافو صبايا، كنت عارفة انه حتبيضوا لي وجهي ونحن اللي لازم نربح. Let's. الجولة الثانية أنا اخترت نايا وإيلا وربطتهم ببعض. حتربحوا يا ماما، تعوضوا لأنه خسرنا هيديك الجولة. قد إيه قد إيه قد إيه حتربحوا؟ 1000. يلا. بنتين عندي أنا اللي هن يارا وملك. بدي تبيضوا لي وجهي مثل العادة، okay؟ يلا go girls. هيدي المرة حتكون القصة روحة رجعة. جاهزين؟ يلا go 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 go. لورا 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 لورا. لا، لحظة لحظة لحظة. ربحنا والله. برا الفريق الزهري، وللاسف كمان هيدي الجولة اخذوها الفريق الزهري، بس بعد في جولات وفي قصص كثير خطيرة حنعملها، وفريقنا حيرجع يعمل comeback ويربح. نحن حنربح. حطوا لنا like، قولوا لهم. انتوا عم تخسروا. انتي ما حنربح. عم تخسروا، نحن هلا بنضحك بالاول بيبكي بالاخر. ايوه ايه منيحة. يلا التحدي الثالث هو الوقوف على اجر وحده للكل، ومنصفيهم واحد واحد. يعني؟ ايه على اجر وحده. one hand لملك بنتي و no hand لنايا. ماريا وكتاليا ضيعناهم، طلعوا قاعدين عم يلعبوا. ما بدكم تشاركوا بالتحدي؟ baby. ليش؟ قوموا عنا تحدي الوقوف على اجر وحده. okay ما بدهم. يلا let's go. Round 3. يلا تحدي الوقوف على اجر وحده، اللي بضل للاخر هو اللي بربح فريقه. جاهزة يا لارا؟ طبعا. يلا لنشوف. واحد، اثنين، ثلاثة، كل يرفع اجره. ملك مثلك. okay برا قمر. You will be eliminated. You will be eliminated. You will be eliminated. سيسي برا. فريقي ما يتدخل. اجري وجعتني. يا ملك. You will be eliminated. طلعوا لارا، بعد يارا، امل الفريق يارا. You will be eliminated. يارا كلكم يارا. silent silent. نزلت يارا. You will be eliminated. لا لا نزلت. اوه جلال يا ربحي. لازم اتدخل واربح لانه النتيجة كثير قوية. عم تبكي يارا، شوفوها. كل الاولاد. خالتو جنان ونايا وعلي، علي كان هو والشجرة. وهلا تحدي جديد، تحدي الاكل، مين بيخلص اكلاته اسرع. وما تفكروا حنقي انا علي درويش لانه مسمم يا علي، مريض ما راح يقدر. يعني هيدا الشيء كثير زعلني انه علي ما حيقدر. لارا مين حتنقي بتحدي الاكل؟ وانا رح نقي اليوم تحدي الاكل يلي ما حتخلي فيه شيء ابدا لانها جوعانة ملك. وانا رح اختار اكثر وحده بتحب اكلات جنان، نايا شريف. نايا اكلاتي بتاكليهم كلهم، بس لحظة نسينا نقلكم ما حتاكلوا هيك، حنعمل كمان اذا 1 hand ولا 2 hand ولا no hand. هيدي مفاجأة. هلا بنشوف شو بيطلع لكم. اعطينا الاوراق يا جعفر. هلا حنختار مين حيطلع له 1 hand ولا 2 hand ولا no hand لفريقه. جاهزة يا لارا؟ ready. لنشوف مين حينقي اول شيء. حجرة ورقة مقص. جنان نقي اول وحده. okay انا حنقي هاي. خليها خليها لارا. okay يا نحن حنقي هاي. okay. شو؟ هي طيبة بدها no hand اصلا. بدها no hand لنايا. الله يستر يا جماعة. ملك one hand. معي او بإيدي. حلقة وحدة. حاولي 1 hand لملك بنتي و no hand لنايا. قولكم مين حيربح التحدي؟ 1 2 3 go. ملك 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 ملك، برافو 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 برافو. يلا نايا. يلا ملك. عليك منيح، يلا عليك. استفدي بلعي. يلا يلا يلا. لعي ملك، لعي إذا ملك. زعبرت بنتك لخسرها. بدك تكوني ذكية مش بسرعة. لعي. شبي مي، شبي مي قبل. شبي مي. شبي مي قبل، قبل. وقفي وقفي. مش بإيدك. وقفي. هيك تاكلي على رواق، لحظة شوي بس، ثانية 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 ثانية. روقي. تاكل نايا، مين وقفها؟ نايا بعدها مكفية. ملك حترجع على التحدي يا جماعة. ملك وقفت شوي لأنه تشردقت وتعرضت لنكسة صحية. بإيد وحدة بس، بدي شوي شوي، ما عادش تتعجلي. برافو نايا. ماشي؟ شوي شوي يلا، شوي شوي يا ملك. شوي شوي يا ملك، ما بدك ترجعي يصير لك شيء. برافو. عليكي وبلعي. عليكي عليكي عليكي، حتى لو سم ما بدي يصير عليكي وبلعي. لا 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 نايا. يلا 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 نايا يلا يلا. نايا ربحت التحدي. ملك انت بتعدي. يعني خسرتي يا وقفتي. خسرتي. برافو. ضربت والفريق الازرق رغم انه no hand ربح. برافو نايا، فخورة فيكي. طيبين اكلاتي؟ لا صار حر. بدها حر. sorry لارا، مبروك. قالت لي شو صرنا هلا؟ شو النتيجة؟ هيدا اللي اسمه، هيدا اللي اسمه نستخدم الذكاء والرواق، مش العجلة وبسرعة. برافو نايا. النتيجة بين الفريق الزهري والأزرق تعادل. تعادل. الفريق الزهري ربح جيمناستيك والحبلة، وأنا ربحت الأكل وإجر وحدة. لنشوف التحدي الجاي. شجعونا، حطوا لنا like. الفريق الأزرق جاهزين؟ فريق ال pink جاهزين؟ نحن حنربح. هيدي اللعبة الأخيرة اللي بتحدد مين حيربح التحدي ويربح اللابوبو وكأس العالم. please اربحوا فريقي. okay التحدي هو انه هيدول كبايات وعنا سطل مي، هونيك عنا سطل ازرق لفريقي، سطل زهر الن، واللي بيعبيه قبل هو بيربح. حنمشي بالدور، نبلش مع ماريا وكتاليتا. 1 2 جو. يلا روحي يا كيك كوكا. ميمي كتر كتر. برافو علي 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 كركون. يلا يلا عمان روح روح. لا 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 ما تفوت بعض. يلا كيكي يلا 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 يا كيكي يلا. لحظة، في شيء عم بيصير غلط، عم تلعب غلط، عم تمشي ثلاث كبايات مع بعض. بيجيهم وحدة، اثنين، ثلاثة. يا مشي ثلاث كبايات ضربوا بعضهم، قعدوا مع بعض، مو كبايتين. الكاميرا شاهدة والله ما ايه ما في وحدة كباية وحدة. ليكو الحل تنقص لها نصه. وهون عقوبة الفريق اللي زاد كبايات، عقوبة الفريق اللي زاد كبايات وبنكب المي على ملك. لا لا حننقص لهم مي. يلا منيح هيك. كسرت انت اكثر مش عادل. يلا يلا يا جماعة القصة واقفة عند كباية أو كبايتين فرق، كباية أو كبايتين فرق. نايا حتخلصوا. لا لا اثنين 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 في عندك هون. ايه ترجع لورا، ترجع لورا. يلا ملك يلا ملك يلا. بعتي حدا يا جنان. ما عليه ما عليه ما عليه. يلا يا كيكي كأنه هيدا حيملى. okay يا ملك يلا. okay علي علي اشطوا اشطوا. خلص بدك اعطيني اعطيني اياها. هيدي هيك. الله معك رجع. يلا وربح فريق كيتي. ال pink هو اللي ربح. لا لا مليت. برافو. لا لا لا. مبروك مبروك للفريق الزهري، مبروك لارا، مبروك لنا. جيبوا لها كاس العالم. لحظة لحظة نجيب لكم الجوائز يا جماعة. الجوائز. لا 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 لا. لا لا. يا قمرنا على. وهيك بتكون مرتي اكلت مقلب جديد. حبيبي شو صار؟ Proud of you يارا. I'm really proud of you. آيا بعد عنا مسابقة، هي تحدي بلاوين المي، وحنربح. لك لبوبو انت. لك لبوبو. حنربح، فريقنا بطل. تعي قلنا فريقي عم يبكي يا جماعة، معلش قولوا لهم مبروك، كون عندكم روح رياضية ماما، الدنيا ربح وخسارة، okay؟ احتفلوا احتفلوا. هيدا نحن هلا، نحن هلا heroes للمرة الثانية. اوه يا guys اللي خسرنا هو ابننا لطاقة الحكيم، الفريق الثاني ابننا صعب عميل مزدوج، هي هرب. يا بنات blue team، blue team، حتى نحن حنربح، وكمان ناي حيطلع لنا لبوبو ناي لا قلبي مع جنان كله حيربح، ما في مع تايد للغسيل. اعطيني وحده. لا لا شو خصك؟ اعطيني وحده، قولي لي تعطيني وحده، قولي لي وحده وحده.